الشيخ عمي طير صلوات على محمد. 210 على ابو كرار. 210 على ابو كرار. وبالعافيه على الياخذ. من حق الشاري يجي يقلب ويشوف الطير يلزمه بيده عمي، يحسب ديله، يطوف عيونه، يشوف وجهيه. من حق الشاري يجي يقلب لان الرجال مشتري الدوس. 210 على ابو كرار. ب 210 على ابو كرار. وبالعافيه على الياخذ عمي. طاير يخبر. طاير كلش حلو وطاير مخلف. صاحبه معروف. صاحبه عبد الله القصاب ابو هاشم. الطاير اي شيء بيه يرجع لصاحبه. 210 على ابو كرار. وبالعافيه على الياخذ عمي. 210 ب 210 ب 210 على ابو كرار. هذا الطير مخلف. الطير منتج مو كبير. طير صلوات على محمد. بالعافيه عليه. طير كلش حلو. 210 على ابو كرار. ب 210 على ابو كرار. ب 210 على ابو كرار. خالد ابي عمي بالعافيه عليكم. لا خلينا اوصل حتى كرتون الطياره ما عنده. خلينا خلي قلب.